هانتوما خوتي تركيا، زعما كاس العالم لا كاس ديال شاورما. تركيا خوتي توقعت انها توصل للربع النهائي، توقعت هي تكون حصان الاسود. صدمتني، خسرت ضد باراغواي، خسرت ضد استراليا 2-0. بزاف هذيك النجوم ديال تركيا ما داروا حتى لعبه. العجب والله الا العجب اخوتي. وريها زعما الخاتم. لا اختي انا راه مزوج. باينة شاف هذاك ديال محمد، هذاك مع البرازيليه، ما بغاش هو الصداع، ما بغاش الشواب. كاين عشيري. هانتوما خوتي تركيا ضد باراغواي. شوفوا الاحصائيات. والله حتى بصح هكا خوتي، والله حتى بصح. تركيا زرع صوت تبع باراغواي، لعل وعسى تربح، عاد الزرع باراغواي. تركيا عاد شمال الخطأ عليها القصة بحال الجيل. شوف لا قال لنا العناوي فاش كيبدا الماتش. شابع مطيفة العناوي في الماتش ديال اسكتلندا، شبع مطيفات. او تبارك الله عليك، ها التحية ديالك اخي العناوي، والله الا لاعب لا يعلى عليك. انتم اخوتي اديميلسون جونيور لاعب قطري، وعلي احمد لاعب كندي. سطا نتايا حماق، ماشي سوق عموما. قال لك مواليد ديال اسكتلندا فاش كيشد الكره شنو كيبان ليه تابعو. الحاج الله يلا الحاج، تحية للاخي الحاج، ها الوجوه ديالك. والله الاستباري اللي كان خداه هو رجل المباراة. بالنسبة ليا نصير المزراوي هو رجل المباراة بالنسبة لي انا. يمكن قمة ايفيريس، قمة لوتسي، قمة الاحراج. التمريره جول. عرفتي هاد المحاولة هادي وانا ما عرفتش شنو هو السبب ديالنا حنايا، واش ما عندناش اللي كيفنش الهجمات، ما كاينش مهاجم، ما عرفتش عندنا عقم في الهجوم، واخا عندنا الهجوم ديالنا راه افضل هجوم في كاس العالم. شنو هو السبب؟ ما عرفتش. شحال من كره ضيعنا البارح راه بزاف، والله العظيم اخويا. والله ما كرهت الاردن ضرب لي الجزائر هاد المرة. طلب واحد الاردن، طلب واحد ضربوا لي الجزائر، الله يسهل عليكم. قال لك خونا ما بقاش كيعطي الكبار يلبونه ولا كيعطيهم الخصم ديالي. المدني عنده ليسونس ويعاني، يخدم لاطاش بالعاني، حابي زوجو. هو شوف جو الصراحة، هو عصا ديوب ما عرفتش هو تالف وهبيل، ولكن عاوتاني ما نكروش الخير. عاوتاني شحال من كره جبد لي دويل كيربحهم، الطوبات الهوائية كيربحهم، اللي دار عليه راه دارو، اللي عليه راه دارو. انا الفترة دي نومي اوسخ نظام نوم مر على تاريخ البشرية كلها. انا مش فاهم انا بعمل في الجهاز العصبي كده ليه؟ يعني الجهاز العصبي لو بيتكلم. والله يا خوتي حتى بصح، خصوصا مع كاس العالم هذا، والله الا ولا اوسخ نظام نوم في التاريخ. كان هاي انا دابا شنو نقول لكم اخوتي، دابا هو ربحنا ولكن كيفاش نشرح لكم؟ نقدر نقول لكم ربحت طعم الخسارة، حيت البارح القليلة اسكتلندا تخرج بنتيجة تاريخية، القليلة شي 5. هو ما كاينش اللي يحشي في الشبكه، ما كاينش. خطر. انا ما توقعتش قطر تخسر 6-0 ضد كندا، تعادلت مع سويسرا 1-1 وخسرت 6-0 ضد كندا. انا ما بغيتش تدخل لي الراس. كندا خسرنا 3-1 ولا ما عرفت 3-0 في 2022، وقطر خسرت 6-0. نجيب الله الا نجيب. ماشي فنيان مسكين عنده la taille والسن درامو خانون. قال لك الاخوان راه ولينا حنا هما، قال لك الاخوان راه ولينا حنا هما 50. بلاتي فرحوا بها حيت البرازيل الا ربحت غنرجعوا للمركز السادس. داروا توزوا ميسر زعما. والله الا افضل المنتخب تاهلنا للمركز الخامس ساعتين فرحنا بها واحد شويه والبرازيل رجعت بلاصه. La familia de Vale, Nahue, Selene, bueno, le mando un abrazo grande a todos, que estén bien, cuídense. Chao. لا لا كاين. Hola, la familia de Vale, Nahue, Selene, bueno, مع فيديو un جات abrazo لي grande a todos. قالت هي كتشكي ليا الامام اللي عنده انا كيفاش كنتمرد. والله الا بصح مع الصاد هذا تعنق شي حيط بارد وتعنقو وتنعس، حيت الصاد هذا راه لا يمكن. المهم اخوتي نوريكم على الفرحه ديال خوتي الجزائريين باش ماركاو بيت التسلل على الارجنتين. شوف شوف. الاول للمنتخب المغربي عن طريق الشيبي. اي بدايه اي بدايه. واش فرد داك الشيء ديالو كتولي تسلل. السؤال المطروح ماذا كنا ما وريوش رد الفعل ديالو فاش خرج التسلل. اخوتي الجزائري والله الا كيفوجوا علينا والله العظيم. مبابي شفر لي تيليفون ومسح لي كاع البوسطه ديالو مع البايرن. ديكتاتوريا الملك والله الا ديكتاتوريا. وليسيغو ريال مدريد، وليسيتو ريال مدريد. ممكن ها واجتني غريبه يمسح كاع البوسطه ديالو مع البايرن وسط كاس العالم زعما، حيت هادشي علاش البايرن جاب الصيباري. ممكن هو سمعت بيريز 220 مليون يورو يحط على اوليسي، ضرب بهم جوج séries ديال الكشاف. تحيه لك اخويا الحاج المزراوي، تحيه لك على هذيك الاداء درتي ضد اسكتلندا. شوف شنو دار ماكتوميني، شوف دار لهم والله الا حيدهم طيحوا والله دوك كمل الماتش عادي. باقي مزيان كان مزيان. خسر ولا لا؟ دوك انا جاني ما فيه. ايا بطاي كامل اخوتي راكم عارفين الضغط هذه ما كاين لاش ندوي. باقي مزيان باقي مزيان. كان مزيان كان مزيان. قال لك هنا الاولاد قلبهم حجر وما عندهمش ذكريات ومشاعر وما كيتوحشوش لحتى حاجه. الولاد الا سمعوا هذا الصوت سمعوا اخوتي، عرفتي تجيكم واحد النوستالجيا راه ما يمكنش. اودي الصوت هذا والله الا كيفكرني في ايامات اليوتيوب 2015 2016 17 18 حتى 2019. الصوت هذا ما كيخطاش اي فيديو في اليوتيوب في الوقيته هذه. قال لك هنا مدرس اسهل ماده في المدرسه. لكل من يستنقص من هذه الماده والله لارسبك. والله حتى بصح اخوتي تلقى مثلا الادبيين هذا استاذ ديال ال maths ولا الاستاذه ديال ال maths كتزيد فيه بلا قياس مع الادبيين. والله بحال هكا. او مثلا الاجتماعيات عند العلميين بحال هكا. هذه اهم ماده في المدرسه. يقول اهم ماده وقدر نسقط يماك ونقص في السلوك ونحط زيرو في الفرد. حط زيرو في الفرد. راه مع المادة ديالك واحد، ديري شي حاجة في النتيجة. اقسم بالله لن ينجح احد منها، واذا نجحتم سموني مريم وبسلم. متطلبات الحصة القادمة: زئبق احمر وحوت ازرق وحفاظه. بقى يزيد في المتطلبات ديال الادوات. بيبي عمره 5 سنوات، اللي يجيب لي 4 سنوات اقدر اعرف ترى. الله يجزاك الصح. اشوفكم على خير يا شباب، انا بقفل البث. السلام. اليوم تصدقت انا ولا لا؟ ياك المرضي. ياك المرضي. ياك كمل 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 فيها والو، كمل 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 فيها والو. يو نسيت اقول لامي اني احبها. دقيقة. ايوه السلام عليكم امي، كيف يقطع ام الاحراج، نسيت اقفل البث. العفاوي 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 تتصل بك. صار في قطر راح نصف النهائي، لأنه المنتخب الجزائري هو الذي لم يكن حاضرا في مونديال قطر، لأنه وعلاش ما كنتوش حاضرين في مونديال قطر؟ علاش ما كنتوش حاضرين في مونديال قطر؟ يكون نفكركم إن كان بالأسطورة دقيقة 122. ياك المرضي. إلا ما كنتوش نتوما حنايا ما عرفت شنو زعما عندنا حنا الزر. كنا حاضرين لتم كنتم لن تتأهلون إلى تلك الأدوار المتقدمة، لأنه عندما يحضر المنتخب الجزائري في المحافل الكبيرة والدولية. ياك سير كمل كمل فيها والو. دابا ما كنتوش نتوما في المونديال اللي فات، إلا كنتو حنا ما نتأهلوش لل demi-finale. ياك المرضي. وعلاش خسرتو 3-0 ضد الأرجنتين؟ ميسي بلا كاكل ضرب عليكم هاتريك. ميسي شي تقاعد جا يقصر، جا يقصر ضرب عليكم هاتريك ومشى. اش بالك في هذا الحزاوي؟ محتاج الوقت للتفكير، محتاج كاع الوقت، دغيا كلا العلوه. يا خوتي يا خوتي الشادي الرياض تا هو من المحاربين ديال الماتش اسكتلندا. شو على الاداء ديالو؟ مده ما شفت بحال هاد التدخلات الدفاعية من مده، من ايامات prime ديال سيس. هادي قلت صافي بيت اللوحة ماكتوميني يضربها بيت. كاين شاري الله يتحياك اخويا. دي ماريا دار فيه واحد، دي ماريا دار واحد الشوفات في الحكم. والله يا ما رضى انا بعدا، انا بلاصة بعدا والله يا ما رضى. جمد عطاه حمراء direct. دي ماريا شعل عوافي. لانه شوف الحاجة الاولى، نعطيك حاجة الاولى، المدرب تاع المنتخب الاردني هو مغربي. واش معناتها وليد؟ شنو شي معلومة جديدة؟ راح يشحن اللاعبين للاطاحه بالمنتخب الوطني، يشحنهم مليح. هو مع الاردن يعني. راح يشحنهم، ماشي يربحوا، ما يشحنهمش امور اخرى. لا يشحنهم بزيادة، مش فقط، لانه راك تعرف. ما كنتي جزائري تقول لي راك كتطلع من الجزائر ولا شي حاجة، راه هبل. شنو قال؟ قال لك السلامي، راك تعرف السلامي غادي يحرش اللعابه ديال الاردن على الجزائر. دابا السلامي مثالي راسو، دابا خاسر الماتش الاول 3-1 ويجي ويحرش اللعابه على الجزائر. مثلا واش راح يقول لهم؟ واش راح يقول لهم؟ ما نقدرش نقول لك واش راح يقول لهم، لكن قلت لك انه هذا كي عندهم المنتخب الاردني راهو يدربوا مدرب مغربي، نظن انه الامور ما راحش تكون سهلة كما راك تستنى. وقيلا انت يا المرضي على حسابك. اول مرة في حياتي كنمكلخ كتهضر بعقلانيه هي اليوم. تعرف هادشي، وانت راه ماشي السلامي المغربي اللي غيشحن، وانت الي الاردن. والله ما كذبتش اخويا اللي عندي الي الاردن، الي الاردن، vamos الاردن. الا ما كلوش معاكم وليدي التراب اوجي والله حتى بصح، الله يتكينا اخويا اللي عندي بالله. vamos الاردن، ديما الاردن. قالك المذيعة إذا زيدان ما رأيك في ابنك لوكا؟ أنا ليس لدي ابن. والله إلا بصح سيمي يقول هذا الهضرة هادي، راه عرفتي هذيك لوكا زيدان كيفاش كيغاردي ال première équipe ديال الجزائر، عرفتش كيفاش توصل تما. انا راه نحطوها gardien ديال الطوموبيلات ونخاف على الطوموبيلات. هانتوما خوتي، هانتوما. هانتوما خوتي، هانتوما. بيب غوارديولا جاي يتفرج في المغرب ضد اسكتلندا. علاش زعما جاي يتفرج في المغرب زعما؟ حنا نعتبروه مشجع عادي، بغى يتفرج في شي ماتش ولا يتفرج في المغرب ضد اسكتلندا. ولكن زعما علاش جا زعما يشوف شي لاعب يجيبوه زعما الفرقة اللي يدربها جديدة؟ يقدر يكون المدرب ديال بايرن. انا فيسيت كومباني داير اداء واعر مع البايرن. ممكن كلشي، شوف الكره كلشي ممكن. انتم خوتي علاش ما خرجناش بنتيجة كبيرة ضد اسكتلندا؟ سير سير. شوف شحال passe عطاو ابراهيم ديالو. هنا يشوف يهز راسو، يشوف واش يتيريها ولا عطيها الصيباري. هو هنايا عرفت شنو بغى يعجنها، او في الاخر عجنها وضاعت. كلشي تعصب في اللقطة هذه. دابا عارفين راه ابراهيم دياز بغى ياكد انه راه باقي كاين، راه كاين، ماشي بغى يرجع ابراهيم دياز ديال كاس افريقيا. والله كملت هذا الماتش بالرب. ولكن شوف، ولكن دياز خاصك تيريها على الاقل، كون تيريتيها بعدا راك درتي شي حاجة باش تعجنها في هذيك المنطقة اصاحبي. واش مازال ما دخلتي الاجواء ديال المونديال؟ هانتوما خوتي الحاج نصير المزراوي. شوف والله الا تحول على حبهم ال Super Saiyan. والله العظيم اكشيف الغريزة الفائقة ضدهم. شو عرفتي شنو؟ شو ماكتوميني، شو ماكتوميني فينا هو؟ قال لهم ها. والله الا تبارك الله عليك اخويا الحاج داخل يجاد. انتم كنت لقيت واحد ال edit واحد اخر. هانتوما الصورة الاصلية نصر المزراوي بال Super Saiyan 2. قال لك المغرب كامل احتفل في هذه اللقطة. كنا والله كنا كلشي الزنقة القهوة كلشي احتفل، حيت راك تحبوا بيت، ولكن في الاخر ما صدقش بيت. كلشي كيقول كيغوت وكيغني بيت ربحنا البيت الثاني، في الاخر ما صدق لا بيت الثاني لا والو. هو الكاطا اللي عندهم جبدها. دابا راه مشكلة في المنتخب، المشكل في الكرات الهوائية، ما كاينش شي واحد اللي كيضرب في الراس. اين وهي مات نصيري، هي مات سيس، هي مات بن عطية، اش اي corner بيت. ثاني في اكرد، وكان في اكرد يقدر يماركي شي بيت ولا جوج في هذا المونديال هذا من الركنيات. سير لي وبكي، سير لي وبكي، سير الجزائري لي وبكي، اشير لي وبكي. سير ما يبكي وراه ميسي ضرب عليهم هاطري. سير لي وبكي. خوتنا الجزائريين صار لهم معنا هكاك وصافي، صاروا هكاك وصافي، كتسناو منا نخسروا ضد اسكتلندا. ايوا بصح نتوما غادي تخسروا ضد الاردن. يلاه التشير الزيت اتركتي لا.